هذه هي الحلوة اللي لازم كامل تجربوها، بنينه سهله، تقطع كمية كبيرة وتذوب في الفم. تبعوا معايا نحضروها كيف كيف. نسحقوا فيها 250 غرام مارغرين بحرارة الغرفه، 80 غرام سكر ناعم مغربل، رشه تاع الملح. نخلطوا مليح ونضيفوا حبه بيض كامله، نزيدو نخلطو ونضيفوا 150 غرام تاع نشا او مايزينا، ملعقة كبيرة تاع حليب مجفف، ملعقة صغيرة فانيلا. نخلطو ونضيفو 130 غرام تاع كاوكاو محمص ومرحي، 60 غرام تاع جنجلان محمص. نخلطوهم ونضيفو الفرينة حوالي 350 غرام. الفرينة ديالكم ضيفوها تدريجيا حتى تلم لكم عجينه تكون طرية. ما تنساوش 10 غرام تاع خميره كيميائية. ما تلم لكم العجينة تاعكم اللي تكون طرية بهذا القوام، غطوها. فتحوا العجينة تاعكم على سمك نصف سنتيمتر وطبعوها بالطابع اللي راكم حابين. خيروا برك طابع اللي يكون صغير باش تخرج لكم كمية كبيره، واصلا هما راح ينتفخوا في الطياب ديالهم. انا خيرت هذا الطابع تاع القلب وواحد الطابع جاي ovale. بعد ما طبعتهم دهنتهم بياض البيض ورمدتهم في الكاوكاو مرحي والجنجلان. خلتهم يطيبوا على 200 درجه لمدة 25 دقيقه. بعد ما طابوا هما سخونين عسلتهم بعسيله اللي تكون بحرارة الغرفه. وهنا بعد ما عسلت كامل الكاطو ديالي جبت شوكولا الوجدان ذوبتها على حمام مائي باش نزين بها هاد الخطوط اللي هي اختياريه. وهذه هي النتيجه، نتمنى تكون عجبتكم وتجربوها، وما تنسوش تشاركوا الفيديو وتخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما.